من مقرنا على الإنترنت. كالعادة، أنا هنا لأبرر تصريحي بشكر الوزارة على تبسيط المواد، وأنا هنا مجدداً لأصحبكم عبر الأولويات. على غير العادة، أنا هنا لأبسط ورقة الأحياء الأولى مجدداً مع بند من وحدة الإخراج. كما أخبرتكم، نحن لا نحفظ بل نفهم المفاهيم، لأننا سنوفر دائماً أسئلة سنقدم لكم تلميحات حولها لتبنوا عليها وتكتبوا أفضل إجابة. أنا شالان معكم مرة أخرى، وأنا أمثل موقعنا على الإنترنت كما نخبركم دائماً. لا تنسوا الاشتراك ودعوة الأصدقاء إذا أعجبكم عملنا حقاً. لا تنسوا التعليق. لا تنسوا الإعجاب بالفيديو إذا أعجبكم حقاً. حسناً، السؤال بسيط للغاية كما ترون. كوزا لديه 3 أطفال وزوجة. ينامون جميعاً في غرفة واحدة تهويتها غير فعالة. لاحظ هو وأفراد أسرته زيادة في معدل التنفس عند التواجد بالداخل، مما أصابهم بالذعر. لقد زاروا المستشفى بانتظام عدة مرات. ودائماً ما يخبرهم الأطباء بأنهم لا يعانون من أي اضطراب تنفسي. لقد لجأوا إليك طلباً للمساعدة. إذا أردت الحصول على هذا السؤال أو هذا السيناريو، فهو موجود في وصف الفيديو أو يمكنك زيارة موقعنا الإلكتروني www.monline.com. يمكنك العثور على السؤال هناك على الموقع أو التواصل معنا عبر رقم الواتساب 0703 278 231. لإضافتك إلى مجموعة الواتساب، السؤال موجود هناك بالفعل. بالنسبة للموجودين في مجموعة الواتساب، هو البند الثاني. إذن المهام المطلوبة هي كما يلي. بصفتك دارساً للأحياء، ساعد كوزا وعائلته في الجزء ألف بتحديد سبب مشكلة كوزا. باء توضيح سبب زيادة معدل التنفس لدى كوزا وأفراد عائلته. جيم اشرح لماذا كان من الضروري لأجساد كوزا وأفراد عائلته زيادة معدلات التنفس. لماذا ازدادت معدلات التنفس؟ هذا هو أساس ما سنبحثه، وإذا راجعت المنهج للمعلمين الذين يشاهدوننا، فهو جزء من مخرجات التعلم. لماذا من الضروري الإخراج؟ ولماذا من الضروري إزالة ثاني أكسيد الكربون باستمرار من الجسم؟ هذا ما نبحثه في هذا السؤال. لقد قلنا إذا لم يكن لديك السيناريو، تحقق من وصف العنصر، أعني وصف الفيديو، أو اذهب إلى مجموعة الواتساب الخاصة بنا للتحقق من السؤال. إنه موجود هناك بالفعل. باختصار، دعونا نمر أولاً كما نفعل دائماً على السيناريو. في السيناريو يخبروننا أن هناك رجلاً يدعى كاوزاً.
هذا الرجل لديه 3 أطفال وزوجة. هذا يعني أنهم ينامون 5 أشخاص في غرفة واحدة. هذه الغرفة ليست جيدة التهوية لأنهم يخبروننا بأن تهوية هذه الغرفة ليست فعالة. وعندما ننتقل إلى فيزياء بسيطة، إذا كانت هذه قاعدة، لدينا فتحات سفلية وفتحات علوية. تسمح الفتحات السفلية بدخول الهواء النقي. تذكر أن الهواء النقي يكون دائما باردا. وكلما كان الهواء أبرد، كان أكثر كثافة. والهواء الذي نزفره يكون دائما غنيا بثاني أكسيد الكربون. تذكر ذلك، يجب ألا تنساه. والهواء الذي نزفره أدفأ من الهواء النقي. لذا نتوقع أن يخرج الهواء الدافئ المستهلك من الغرفة عبر الفتحات العلوية لأنه دافئ، وتذكر أنه كلما سخنت جزيئات الهواء فإنها تتمدد وتصبح أقل كثافة. لذا فهي تطفو دائما فوق الهواء الأبرد. لكن تذكر الآن أن تهوية هذه الغرفة ليست جيدة. سيدخل الهواء النقي عبر الفتحات السفلية كالأبواب والنوافذ، لكن الهواء الدافئ المستهلك والغني بثاني أكسيد الكربون لا يخرج من الغرفة. وهذا يعني أنه عندما يكون هؤلاء الأشخاص في الداخل، فسيستمرون في إخراج ثاني أكسيد الكربون. وسيستمر ثاني أكسيد الكربون هذا في التراكم داخل الغرفة. هذا التراكم يعني أننا إذا كان لدينا سطحان، الدم والهواء في الرئتين، فإن الهواء في الرئتين سيحتوي على تركيز عال من ثاني أكسيد الكربون مقارنة بالهواء في الدم. لأن حتى ثاني أكسيد الكربون الذي يخرجه هؤلاء الأشخاص الخمسة لا يغادر الغرفة بسبب سوء التهوية. لذا توقع تراكماً لثاني أكسيد الكربون في هذه الغرفة. ونتيجة لذلك، إذا كان لدينا ثاني أكسيد كربون في هواء الرئتين أكثر مما في الدم، فسينتقل ثاني أكسيد الكربون إلى الدم بدلاً من مغادرته، حتى يصبح تركيزه في الدم أعلى بشكل ملحوظ منه في هواء الرئتين. أعلم أننا درسنا أنه كلما زاد تركيز ثاني أكسيد الكربون في الدم، زاد معدل التنفس. نحن نعلم ذلك. إذن الجزء ألف من البند. يطلبون منا مساعدة السيد كوا وأفراد عائلته من خلال تحديد سبب المشكلة. والسبب ببساطة، المشكلة هي زيادة في معدل التنفس. إنها مشكلتهم، وهذا ما كان يخيفهم. إذن سبب زيادة معدل التنفس هذا هو زيادة أو ارتفاع. زيادة أو ارتفاع. ثاني أكسيد الكربون في الدم. سنرى لماذا هو موجود في الدم. لماذا لا نتحدث عنه في الهواء؟ لذا عندما تكون نسبته عالية جدا في الهواء،
فإننا نتوقع ارتفاعه في الدم أيضًا. ليس في الهواء. لو كان في الهواء، لما كان الأمر على ما يرام. لكنه في الدم هو الذي يسبب هذا المعدل المتزايد للتنفس، أعني الشهيق والزفير. إذا تراكم ثاني أكسيد الكربون في الدم يسبب ذلك. مستويات عالية من ثاني أكسيد الكربون في الدم. أو بدلاً من ذلك، قد يقول شخص ما تراكم ثاني أكسيد الكربون في الدم. يا شباب، هذا هو سبب هذه المشكلة التي تواجه كوزا. الجزء باء. هم في الواقع يطلبون منا شرح سبب وجود زيادة في معدل تنفس كوزا وأفراد عائلته. لماذا توجد زيادة في معدلات التنفس؟ لماذا تعتقدون أن تراكم ثاني أكسيد الكربون هذا تسبب في زيادة معدل التنفس؟ السؤال هو لماذا يسبب تراكم ثاني أكسيد الكربون في الدم زيادة في معدل التنفس؟ هذا هو السؤال الآن. بينما تقدمون أيضا مساهماتكم، دعوني أولاً ألقي نظرة على المساهمات التي حصلتم عليها للجزء ألف. لذا من فضلكم، نحن بحاجة أيضا إلى مساهماتكم للجزء ألف. هذا كيني ميش من منطقة يا. أهلاً بك يا دوبانكس. من فضلكم، بالنسبة للسيناريو، تحققوا من وصف سؤال الفيديو وستجدون السؤال. إذن الجزء باء. لماذا تعتقدون أن تراكم ثاني أكسيد الكربون في الدم يسبب زيادة في معدل التنفس؟ لذا عندما يتراكم ثاني أكسيد الكربون، سنبدأ بربط السيناريو، أعني الاستجابة للسيناريو. فهمت. التهوية الضعيفة تسبب تراكماً لثاني أكسيد الكربون في ماذا؟ في الغرفة. وعندما يتراكم، فهذا يسبب آهن هذا يجعل تركيزه، سأختصر هذا، في الرئتين. أعلى من مستواه في الدم. لذا تذكروا، إذا كان لدينا كمية أكبر من ثاني أكسيد الكربون في الرئتين أو في الهواء داخل الرئتين مقارنة بالدم، فسوف نتوقع أن ينتقل ثاني أكسيد الكربون هذا عبر جدران الحويصلات الهوائية من الرئتين إلى الأوعية الدموية. وبمجرد وصوله إلى الأوعية الدموية، سيتم اكتشافه بواسطة منطقة تحت المهاد.
عند اكتشاف ذلك من قبل تحت المهادي، سيقوم تحت المهادي بتوجيه النخاع المستطيل لزيادة معدل انقباض واسترخاء العضلات الوريبية الداخلية والخارجية وعضلات الحجاب الحاجز، بحيث يتم طرد المزيد من ثاني أكسيد الكربون هذا من الرئتين بشكل متكرر. وهذه الإجراءات المتمثلة في الانقباضات والانبساطات المتكررة لعضلات الحجاب الحاجز والعضلات الداخلية والخارجية سيتم ملاحظتها كزيادة في معدل التنفس. لكن إدراج المصطلحات وجزء الدماغ الذي يفعل ذلك والعضلات التي تقوم بذلك هو الهدف الرئيسي لوضع الاختبار. إذن، في الرئتين لتكون أعلى منها في الدم. آهن. هذا سيجعل سأغلق الحويصلات الهوائية إلى داخل الدم. الأوعية الدموية إلى داخل الدم عن طريق الانتشار. وبمجرد وصوله للدم، مما يتم اكتشاف ذلك إن زيادة مستويات ثاني أكسيد الكربون في الدم يتم اكتشافها بواسطة المستقبلات الكيميائية في الأوعية. همم. المستقبلات ستقوم بتوليد نبضة إلى الدماغ، مما نولد نبضة وننقلها إلى الدماغ. وبمجرد وصولها للدماغ، الدماغ من خلال النخاع المستطيل النخاع المستطيل سيقوم بالتسبب أو تحفيز سيتسبب في زيادة معدل انقباضات العضلات الداخلية والخارجية وعضلة الحجاب. الحاجز، بحيث أنها تسبب إزالة متكررة للهواء الفاسد. الهواء الفاسد الغني بثاني أكسيد الكربون من الرئتين والدم على التوالي
هذه هي التغيرات التي ذكرتها للتو. إن الزيادة في معدل انقباض العضلات الداخلية والخارجية وعضلة الحجاب الحاجز هي التي تلاحظ كزيادة في معدل التنفس. ما يسبب ذلك هو تراكم ثاني أكسيد الكربون. ما الذي يسببه تراكم ثاني أكسيد الكربون؟ تراكم ثاني أكسيد الكربون في الدم تكتشفه هذه المستقبلات الكيميائية مما يؤدي لتوليد نبضة. تنتقل النبضة إلى الدماغ. بمجرد وصولها للدماغ، يفسرها الدماغ على أنها مستويات متراكمة من ثاني أكسيد الكربون في الدم. وبمجرد اكتشاف ذلك، أي مستويات ثاني أكسيد الكربون المتراكمة في الدم، أعني إذا تم اكتشافها، سيقوم الدماغ عبر النخاع المستطيل بإحداث هذه الاستجابات. تذكر أن هذه أفعال لا إرادية. ليس للجسم أي سيطرة عليها. لذا فأنت لا تملك سيطرة عليها. إنها تحدث تلقائياً. لذا سيسبب النخاع المستطيل زيادة في معدل انقباض العضلات الداخلية والخارجية وعضلة الحجاب الحاجز. القيام بذلك يضمن إزالة متكررة للهواء الفاسد الغني بثاني أكسيد الكربون من الرئتين، ويدرك النخاع المستطيل أن الإزالة المستمرة لثاني أكسيد الكربون من الرئتين أو الهواء الفاسد من الرئتين سيضمن أيضاً إزالته من الدم. الغرض من ذلك هو خفض تركيزه في الدم. لهذا السبب حدثت زيادة في معدل التنفس. شرح واف. لقد ذكرنا كل النقاط الأساسية المطلوبة. يمكنك أيضاً تقديم أفكارك حول هذا الموضوع. لقد قلنا إننا نرحب بتعليقاتكم ومساهماتكم. مما الجزء ج. يسألون لماذا؟ يطلبون منا شرح سبب ضرورة زيادة الجسم لمعدلات التنفس. لماذا تعتقد أن معدل تنفس هؤلاء الأشخاص قد ازداد؟ باختصار، لماذا تعتقد ذلك؟ لماذا تعتقد أن الجسم وجد أنه من الضروري التخلص من هذا التراكم لثاني أكسيد الكربون؟ هذا هو السؤال. لماذا تعتقد أن الجسم وجد أنه من الضروري إزالة ثاني أكسيد الكربون المتراكم منه؟ نحن نعلم تأثيرات تراكم ثاني أكسيد الكربون في الجسم. في الواقع ليس في الجسم كله، بل في الدم تحديداً. نحن نعلم تأثيرات ثاني أكسيد الكربون، فهو في الكيمياء أحد الغازات الحمضية، أي من الأكاسيد الحمضية. تذكر أنه عند ذوبانه في الماء، على سبيل المثال الماء الموجود في البلازما، سيشكل ثاني أكسيد الكربون حمض الكربوني. وهذا الحمض سيؤدي إلى خفض درجة حموضة الدم pH. خفض درجة حموضة الدم سيخل بالتوازن الحمضي القاعدي. ونحن نعرف تأثيرات أو نتائج الإخلال بالتوازن الحمضي القاعدي. سيؤدي ذلك إلى العديد من الاضطرابات الصحية، مثل الحماض التنفسي. الشخص المصاب بالحماض التنفسي سيبدأ بالشعور بصعوبة في التنفس، وضيق في النفس. صعوبة في التنفس
سيشعر هذا الشخص بالإرهاق. والارتباك. هذه أعراض الحماض التنفسي. سيشعر هذا الشخص بصداع شديد. وإذا كانت المستويات زائدة أو حادة، فقد يدخل هذا الشخص في غيبوبة. تذكر أنه عند انخفاض درجة الحموضة pH، فإن ذلك يزعزع أيضًا الأنشطة الخلوية التي تتحكم فيها الأنزيمات. هناك بعض الأنزيمات التي لا تعمل إلا عند مستويات معينة من الحموضة، والتي عندما تنخفض تتفكك هذه الأنزيمات، تتفسخ، وبالتالي لن تستمر هذه الأنشطة. نحن نتحدث هنا عن الأنشطة الأيضية. لذا كان من الضروري لأجسام كوازا وأفراد أسرته زيادة معدل التنفس لإزالة أو التخلص من ثاني أكسيد الكربون الذي يؤدي تراكمه في الدم إلى خفض درجة الحموضة، مما يجعله حمضيًا، ويؤثر على البيئة الداخلية للدم. وسيؤثر ذلك من خلال الإخلال بالتوازن الحمضي القاعدي، مما يسبب الحماض التنفسية. لقد تحدثنا عن تفكك الأنزيمات التي لا تعمل في بيئة ذات درجة حموضة حمضية، مما يعطل الأنشطة الأيضية التي تتحكم فيها تلك الأنزيمات. إذن هناك العديد من الأسباب التي جعلت أجسام عائلة كوازا تفعل ما يلزم بزيادة معدل التنفس للتخلص من ثاني أكسيد الكربون المتراكم. يمكنكم ذكر بعض الأسباب في قسم التعليقات. يمكنكم ذكر بعض الأسباب في قسم التعليقات. بينما أقدم مساهمتي أيضًا، أرجو أن تعلموا أن ما أقدمه ليس نهائيًا. أنا أقدم لكم تلميحًا أو مسارًا يمكنكم البناء عليه لتقديم إجابة أفضل. إذن، الزيادة في معدل التنفس تهدف إلى التكرار في إزالة ثاني أكسيد الكربون. المتراكم من الرئتين والدم على التوالي. لماذا يفعل الجسم ذلك؟ لأنهم طلبوا منا شرح السبب، لذا عليك الخوض في التفاصيل. ثاني أكسيد الكربون حامضي بطبيعته. عند وجوده في الدم، فإنه يخفض درجة الحموضة في البلازما. عندما تنخفض درجة حموضة البلازما، ماذا يحدث؟ مما يخفض درجة حموضة البلازما، مما يؤدي إلى اختلالات
الحمض والقاعدة. مما. حماض. تنفسي. وإرهاق. نحن نتحدث عن كل تلك الأعراض وكل تلك الآثار الجانبية التي تصاحب تراكم ثاني أكسيد الكربون. نتحدث عن الغيبوبة. نتحدث عن الصداع. نتحدث عن مما. تغير طبيعة. الإنزيمات. في الواقع الإنزيمات الخلوية. لدرجة إزعاج. أي إزعاج؟ العمليات. الأيضية. الخلوية. ولذا فالجسم لا يمكنه التخلص من ثاني أكسيد الكربون هذا لإيقاف كل هذه الأمور إلا عن طريق زيادة مما معدل التنفس. معدل التنفس، أعني معدل الشهيق والزفير، هو الطريقة الوحيدة التي يمكن للجسم من خلالها التخلص من فائض ثاني أكسيد الكربون، وإذا لم يتم إزالته فسيؤدي ذلك إلى كل ما ذكرته وغيرها الكثير. هناك الكثير غيرها يمكن أن تسبب المستويات المرتفعة من ثاني أكسيد الكربون. ليس فقط الإرهاق، وليس فقط الغيبوبة أو فقدان الوعي، وليس فقط الصداع، وليس فقط التأثير على الأنشطة الأيضية المشابهة، بل هناك الكثير غيرها. لذا يجب على الجسم زيادة معدل التنفس من أجل إزالة أو التخلص من ثاني أكسيد الكربون هذا الذي كان سيسبب هذا الأمر. لكونه حامضياً. لذا أعتقد أننا أجبنا بذلك لقد أجبنا، أعني أننا استجبنا لنية الممتحن. لذا يمكنني الحصول على بعض المشاركات منكم. إذن لدينا إبراهيم. إبراهيم معنا.
إذا يا إيدون، أعتقد أنك تستطيع سماعي الآن. مما تاريخ الأكسجين شيء مختلف. لذا لا يمكن أن يكون الأكسجين لأنه شيء مختلف تماماً عما يقصده الممتحن. وسيكون لدينا سيناريو حول ذلك. سنمر عليه وحدنا. فقط إذا كان لديك أي سؤال آخر للرد عليه. لكن مما بالنسبة لاسمك، يمكنك توقع أي سؤال. يمكنهم سؤال أي شيء طالما أنه يقع ضمن المنهج الدراسي. يمكنهم سؤال أي شيء. لذا من فضلك بينما تقرأ، تأكد من قراءة كل شيء، لا تحفظ بصمي. افهم المفهوم. افهم المفهوم. اعرف كيفية تطبيقه. عندما تفهمه، اعرفه وطبقه لأنهم يمكنهم سؤال أي شيء. هل أجبته عليك؟ بناء على السيناريو، كان الموضوع كله يدور حول تراكم ثاني أكسيد الكربون في الغرفة وفي الدم. أعتقد أنه يمكننا بذلك. الاجتماع في الموضوع التالي. شكرا لك.